ሰላም ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመን ለዓለም ትርከው ኔሽናሊ ቤተሰብ ከመይትኳኑ ኩል ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩምውን በቢ ዘለኹምዎ ሰላምኩም ብዝሕ ተረፍ ክብለለይ በዓልቲ ሙሉእ ተስፋየ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናሌ ብሰላም መጻኹም ነይሉማንቲ ቪዲዮ ዝኸውን ከዓኒ ከምቲ ልሙድ ዋጋ ወርቂ ወሲኽዶ ቀኒሱ ንዝብል ካብ 14 ካራት ጀሚርና እስካብ 24 ካራት ዘሎ ኪንዴል ኒሆን ዝብል ሎማዓንቲ መጋቢት 13 ወይ ከዓ ማርች 22 ይቅርታ ሰብተኣትን ነይሩ ያው ማርች 22 እዩ ዝኸውን ዘሎ ሎማዓንቲ እና ሎማዓንቲ ወርቂ ብጣዕሚ ቆንጆ ዕዳጋ እዩ ሒዙ ወፂኡ ዝኒሆ ሕዚ እውን ቀኒሱ እዩ ዘሎ ማለት እዩ ካብ ሓንቲ ካራት ካብ ሓንቲ ግራም ወርቂ እስካብ ናይ 1000 ቅናሽ የርእየና ዝኒሆ ሓንቲ ብሓንቲ ከድምፀኩም እየ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ተኸታተልዎ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ዝፈተኩም ኣሕዋተይ ማለት እዩ ሰናይ ጻንሒት عبيت وي معري بمجمرة نريو بعل 14 كارات يكون بعل 14 كارات بناي أمريكا دولار ب93 نتبي 4 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني 14 شحن 670 يو كشيت وعيل زلو إزي بناي بهراو بانكي نايتا ورقي ترى جنزب بتشا زوزو واقع مالتيوم أزي مالت أبقي تخينو يفعلاليو اسكاب نير 4000 قرشي لينس ألوو كاو حنت جرام مالتم أبناي قلي يوسخ مالتيو قاتلنا نريو بعل 15 كارات يكون 15 كارات بناي أمريكا دولار ب110 كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب15 شحن شو 720 كشيت وعيل زلو مالتيو قاتلنا نريو بعل 16 كارات يكون بعل 16 كارات بناي أمريكا يقرتا بناي إثيوبيا جنزب ب16 شحن شو 770 كشيت وعيل زلو من البات كبرات حواتي نايتورك نصهنا تاي زأكل برسنت اللون حرقاتو لهاينكم مالتم كعسة 4 كارات اسكاب 4 كارات زلو نني وعلو الدرجة اللو نأبنت بعل 16 كارات انتحر أرينا ب16 شحن شو 770 كشيت كلو نايتا ورقي درجة نصهنا كميتي تاي زأكل برسنت يوم ورق حاويسون نسرحوه انتيلا كميتي سوسانت بي 36% ورقي اتي 4% دمو زتفر عليه عينة برتها برت خالي عينة أحط حاويسهم يوم زسرحوه نيتا ورق درجة جن 6% بتشايا كميتي 6% بتشايو ورقي زلوه اتخالي دما زتفر عليه عينة معدنات حاويسهم يسرحوه كم زيو مالتيو ازي بناي بهراو بانكيوم قاتلنا نريو بعل 10 شوعة كاراتيك خون بعل 17 كارات بناي أمريكا دولار ب113 كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب17 شحن شو 823 كشيت وعيل زلو بعل 17 كارات انتاي زأكل نايورك نصهنا غيرو ميسرحو انتيلنا 66.5% نايورك نصهنا غيرها يسرح انجليزي بهراو بانكي زوزو نايتورك درجة ايو مالتيو قاتلنا نريخ عني بتعمي انفوتو عينة ورقي مبزحتنا انجزو فلاي دوما أفريقياوان إلى دوما حابشة مالتيو بعل 10 كاراتيو بعل 10 كارات لسلاسة انكارا نخطريقون بتعمل دسبل واقعون كافتم كالس زتمت أنا واقعيو بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي نايتا ورقي ترى جنزاو مالتيو نحن تقرا ورقي بسبعا حدن يقرتا
بعد 18 كارات بناي بهيراو بانكي بناي أمريكا دولار $220 كشت أو عللا بناي إثيوبيا جنزب كعني بعسرته شومنت شحن شومنت 270 أو سيوزلو ويكعا كشت أو علزلو بعد 18 كارات انتي زأكل ناي ورك نزهنا يكع انت أمنتها درجة أيو انتي لكم نحاني بعد 18 كارات كاميتي 71.8% ورق نزهنا لو ازي مالت اتي 28% كالي عينت معدنات زينك استفرالي عينت برتا برت حاويسهم يسرحوه سلازي 18 كارات 7.8 مالت ياو 7 بلوه 7% ورق نزوتو خينو بطعم طنكار ايو قبل على نزهنا انت اللي ودموس ورق بطعمي حزين 4 كارات خينو ملئتي ورق يا ازي مالت بقليلو يبالاش ايو እና 18 ካራት ብጣዕሚ ጠንካራ እዩ ማለት እዩ ከምዚ መስል ብከምዚ እዩ ዝልካ ቀፂልና ንሪኦ በዓል 19 ካራት ይኸውን በዓል 19 ካራት ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ብ126.70 ሳንቲም ዶላር ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓኒ ብ19,910 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ نايزي ورق زينتنا تايزا أكلي تلكم نخعني كميتي 77% نصه ورق جيرم يسرحوه 93% لما كالي عينت معدنات حاويسهم يسرحوه زي بناي بيراو بانكي مالتيو كثيرنا نريو بعال 10 كارات يكون بعال 10 كارات بناي أمريكا دولار ب233.4 سنتيم كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني بناء إثيوبيا جنزب مالتيو ب20,903 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ናይ 1 ግራም ወርቂ ናይታ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብናይ ብሄራዊ ባንኪ ዋጋ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ብጣዕሚ ቆንጆ ተሃራፋይ ዝኾነ ብፍላይ ድማ ኣብ መርዓ ንቐለበትና ኢሉ እውን ንናይ ክሳድ ሃብል እዩ ብበዝሒ ሰብ ዘስርሖ በዓል 21 ካራት እዩ በዓል 21 ካራት بناي أمريكا دولار مالتيو ب$140 كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب20 كيلتن شحيو كشيت وحيل زلو مالتيو كبرات حواتي قتلنا نريو بعل 20 كيلتن كارات يكون 20 كيلتن كارات بناي أمريكا دولار ب146.8 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب23 شحيو كشيت وعيل زلو ناي 20 كيلتن كارات ناي ورق نزهنو تايزا أكل تلكم مخعني تايزا عن حرن ندوي 30% يونايت ورق نزهنا زلو زي مالت تا شوعات ندوي 7% بشا كالي عينت معدناتي أتول لنبر صوري ورق يو مالتيو سلازي يا بطعمي لسلاسة زي جن نستفرالي عينت جيت أجيت نحاولي نقلرت في أي مكان كاب 20 حدن كاب 20 حدن كاب 10 شو منطقة كارات زلو يكون جنبر كاوزي بلا على زلو تزي تجازو يمرت كنيات مزي نستفرالي عينت إنفستمنت نقرش مقامتك تقامكم يخليو نستفرالي عينت جيت أجيت جرنا نحنا نخن ملاخ علم تجازينا يجن بقالل زبالة عينت ورق أيو نياتهم بورق بتشاي سرح زلازي كثيرنا نريو بعال 23 كارات يكون 23 كارات بناي أمريكا دولار مالتي ب153.4 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب24,100 نيو كشيت وحيلو زلو أما جرشا نريو بعال حاجة وقعيت ويكعا 24 كارات يزهون زلو بعال 24 كارات بناي إثيوبيا جنزب ب25 شحيو كشيت وعيل زلو نايتورك نصفن دمو 9.9% نصه ورق ايو مالتيو ازي كين نستفاري عينت كيت اجيت اي مكارن انفستمنت قرش مقامت اجن قونجو ايو مالتيو انا نايلو معانتي زنابرا واقا ورقي كامزي مسل نيرو بزلت ادمو كابسوني زلو اي زفلت وسي خليق انيسوس كابزالو معانت زل عدقاقن بتعمي زتمتعتنا حساري نيرو نايلو معانتي زنابراني واقا ورقي زيات مسل نيرا كبرات حواتي سكعبي دفتسامة نستخدمتلكمني كابل بنا مسكن قيب تعمينا نفتوكم ان خبركمن
ሰሰናይ ክብራት ኣሕዋተይ ባይ ባይ